ووعرا وشاقا، وانتهت اليوم المسيرة أمام منافس قوي وخبث تحكيمي كبير وبعض الأخطاء الفردية الدفاعية وبعض الأخطاء ربما من المدرب بيتكوفيتش. سنتحدث عن كل هذا، عن مشوار المنتخب وعن خسارته اليوم وتوقف مشواره في الدور ربع نهائي مع ضيوفنا الأفاضل الذين يشرفوننا بحضورهم معنا في هذا البلاطو. يتقدمهم المونديالي محمد قاسي سعيد، محلل قناة الهداف، لاعب الدولي السابق. أهلا وسهلا بك قاسي سعيد. مساء النور محمد. ومعنا أيضا محمد الأمين عودية، محلل قناة الهداف، محترف سابقا في العديد من الأندية الألمانية المصرية والجزائرية. أهلا وسهلا بك أمين. أهلا محمد. ومعنا أيضا نور الدين بالكبير، الصحفي المعروف باسم ميدو. أهلا وسهلا بك ميدو. ومعنا أيضا الناقد الرياضي المعروف محمد لمين بن شبير. أهلا وسهلا بك أمين. شكرا على الاستضافة. ومعنا أيضا نجم التحليل في الوطن العربي، أسطورة مولودية الجزائر، لاعب الدولي السابق، محلل قناة الهداف، علي بن شيخ. أهلا وسهلا بك علي. السلام عليكم الزلف الأول. أهلا وسهلا بكم. إذا مشاهدي الأفاضل، دعونا نبدأ وندخل مباشرة في الموضوع. ماذا حدث اليوم قاسي سعيد، وكيف تابعت إقصاء المنتخب الوطني وخسارته وخروجه من الدور ربع نهائي من كأس إفريقيا أمام نيجيريا هدفين مقابل صفر؟ والله محمد، أنا اليوم صراحة اليوم كسبنا منتخب. نعم، كسبنا منتخب حاول يلعب مع ضد المنتخب القوي اللي هو النيجيري. نعم. الملاحظة اللي نجم نقولها لك محمد، كون لعبنا أسبوع ضد نيجيريا، أسبوع ما نقدروش نسجلوا عليهم هدف. نعم. وعلاش ما نقدروش نسجلوا عليهم هدف؟ الحكم دار واش يحب هذه المقابلة. يعني تصرف كأنه هو اللي يحكم في هذه المقابلة. الإنذارات بالجملة، خوف اللاعبين تاعنا إذا انتميدي من بداية انطلاقة المقابلة، بداوا بالإنذارات. ولكن نقول لعبنا ضد منتخب قوي. نعم. ميدو، ما هي مسببات الخسارة اليوم؟ اولا باش نتحدثوا كرة قدم، منتخب النيجيري كان منتخب قوي، كان واقف مليح، فيزيك سوا فيزيكمون ولا تاكتيكمون سيتي سوبيريور. ومن بعد كاين امور تحدث في مباراة كرة قدم تغير مصيرها. لقطتين تقدر تقلب لك توت ان تورنو توت ان ماتش. جو بونس كو ما نقعدوش لاصقين على هذيك لاكسيون. ما يسمح لي خويا، la CAF, c'est une catastrophe. Ils ont changé les arbitres la veille des matchs. Les arbitres هذوما اللي بدلوهم جاو pour des missions précises. جاءوا من أجل مهام خاصة، وهذا يا عيساسي اليوم جاء من أجل مهمة باينة. من بداية المباراة الأخطاء توسكي ماشي 50-50، توسكي 60-40 يتصفل عليهم. هذه الحاجة الأولى. شفنا اللقطة اللي ضربت في اي جي في ركلة جزاء واضحة. اما واش ندير في المسببات؟ ما كانش الفار، ما كانش الفار. تعاودت لقطه خطره واحده مي لاكسيون دو رامي بن سبعيني اللي جبدها ملالين، حبسنا 3 مينوت، تعاود تشافت من كاع لي زون. مي سيتي كلير، لو ميساج اي كلير à partir du 8e دي فينال. جو بونس كو هاد لا كوب عندها ديستيناسيون وين راهي رايحه. إيزوغي دو نو دير دال ديبار ما تلعبوش، كنا نلعبوا لا فينال البارح ونحبسوا هنا. ميو كو السينما اللي صرا اليوم، باسكو السينما سي دو سينما، سا سي با دو فوتبول. راني نحكي التحكيم لكن ماهوش 100%. احنا ما كناش في الماتش، ما درناش اونطام مليحه. قاسي سعيد قال شيء مهم جدا. سعود الى مردود المنتخب الوطني. نعم. انتيميدي لي جوار دال ديبار، ومن بعد ولينا خلاص. نعم. دخلنا في اللعب تاعنا. هل كان المنتخب النيجيري بحاجه لمساعده الحكم؟ منتخب نيجيريا منتخب قوي ومحترم. لو كان الحكم عادلا وخسرنا كنا يعني سنصفق للمنتخب النيجيري. هذا لا يعني بأن المنتخب النيجيري لا يستحق التأهل، يستحق التأهل والمرور، لكنه لا يحتاج لمساعدة الحكام. أولا نشكر اللاعبين المنتخب الوطني والمدرب على كل ما قدموه. هذه كرة القدم، فيها ربح فيها خسارة. ولكن نبدأ من ركلة جزاء. نعم، في بداية المباراة كانت هناك ركلة جزاء، لو صفرت سجلناها هدف لصفر راح تقلب كل شكل المباراة. ولكن بعد ركلة الجزاء محمد لم نقدم أي شيء. صفر تسديدة على المرمى طوال 90 دقيقة. نعم. صفر تسديدة داخل الإطار، حتى لا نبتعد كثيرا عن ما حدث داخل المباراة. حتى نحن لم نكن حاضرين، ارتكبنا بعض الأخطاء محمد. وفي كرة القدم بعض الأخطاء تدفع ثمنها غاليا. هذه مباريات أمين تلعب على تفاصيل صغيرة. وانا ما نوافقش قاسي سعيد لما قال لك لو قعدنا اسبوع نلعبوا امام نيجيريا ما سجلوش. انا اشوف انه وقعنا في نفس الخطا الذي وقع فيه المنتخب التونسي. وانا كنت اتمنى قبل المباراه ان يبني الناخب الوطني فلاديمير بيتكوفيتش
هذه المباراة وتصوره على هذه المباراة حول مباراة تونس نيجيريا، لأنه المنتخب التونسي احترم كثيرا، بالغ في احترام المنتخب النيجيري، تلقى ثلاثية لما تجرأ وهاجم، سجل هدفين. لو أضاف الحكم 5 دقائق فقط كان المنتخب النيجيري يقدر يعدل النتيجة وتروح للأشواط الإضافية وربما ركلات الجزاء. بالغنا في احترام المنافس محمد. اليوم ما واجهناش البرازيل، صحيح واجهنا منتخبا رائع محترم قوي بكل المقاييس. نعم. منتخب كان يدخل في كل مرة من العمق، منتخب كان ينوع في مصادر الخطورة، يلعب لك على الجناحين، تارة يدخل بالتمريرات القصيرة بالوان تو من العمق. نعم. نوع عندنا الرأسيات، تسديدات، كل شيء كان حاضر في المباراة. ولكن في آخر المطاف قلت لك بدون أي كلام كثير نشكر اللاعبين. هذه هي كرة القدم. نعم. اليوم لحقنا الربع النهائي، ولكن أنا النتيجة اللي مستخلصها وما نغيرش رأيي فيها أننا في طور بناء منتخب قوي جدا للمستقبل. نعم. عودية كرة القدم فيها ربح وفيها خسارة، أشياء فيها الحلو وفيها المرارة، فيها التأهل وفيها الإقصاء. اليوم مثل ما قال بن شبير الحكم ظلمنا أوكي، لكن حتى نحن لم نقدم مباراة كبيرة من أجل المرور إلى نصف النهائي. بعيدا عن التحكيم الذي جاء في مباراة اليوم بمهمة خاصة وهي إقصاء المنتخب الوطني. نعم. من الربع النهائي. نيجيريا يستحق الفوز. نعم. نظرا لما قدمه طيلة أطوار اللقاء. المنتخب الجزائري انتهى بدنيا في مباراة الكونغو، نقولها بالفم المليان. نعم. نقولها بالفم المليان. وجب الآن البناء على هذه المباراة التي خسرناها في دور ربع النهائي، لأنه ما لازمش يخفى على الجمهور الرياضي أنه المنتخب الجزائري رجع إلى الواجهة ب4 مباريات نظرا لما جرى في النسختين الفارطتين. رجعنا إلى الواجهة القارية بشرط واحد، عندنا حدث أبرز استثنائي أكثر أهمية من دورة كأس إفريقيا اللي هو كأس العالم. نعم. هنا لا يجب أن الحكم نديروها شماعة ونتخبوا وراها. الآن وجب البناء بأكثر شدة وأكثر دقة وأكثر أهمية، لأنه كأس العالم على الأبواب. نشكر المنتخب الجزائري على كل ما قدمه. نعم. في هذه الدورة، ونقول له هارد لك ونهنئ، لأن نحن المنتخب الجزائري ونحن الجزائريين عندنا الروح الرياضية. نهنئ المنتخب النيجيري على فوزه. نعم. بن شيخ، تابعنا المباراة سويا، كانت لديك الكثير من الانفعالات أثناء اللقاء. ما هي أسباب الخسارة؟ 1 2 3 4. الأسباب الخسارة نبداو بالليكيب تاعنا قبل. نعم. ليكيب تاعنا ليكيب رونترونت، انا ما كل صراحه ما عجبتنيش. كل صراحه ليكيب رونترونت تغير. تا كي تلعب افيك ان ميليو تيران زروقي، شايبي بلوز موا بوداوي، هنايا درت ان ميليو تيران اللي ما ينجموش يتفاهموا في 3. وحنا ليميسيون اللي فاتت تكلمت وقلت عندهم ميليو تيران قوي، لازم نحوسوا كيفاش ما نخليهمش يلعبوا. كلاونا في الميليو تيران، كلاونا. من بعد هذيك يخرج هاد يخرج زروقي ويخرج ما خرج مازا اللي كان ميور. لو سول اللي كان يلعب وكان مليح، ولو كان قعد مازا في هذيك لي ديرني مومون ممكن يسجل، لان كنا نكريو كي دخل بولبينا ودخل حاج موسى ودخل بونجاح وكذا، فالي ليسي مازا. هنايا انا رايي المدرب هنا غلط. ليكيب رونترونت يا دي جوار اللي راهم تحب ولا تكره محكورين فيها، ديما مشي يلعبوا يدخلوا توجور رومبلاسون يا انسي دو سويت سي كوم سا. هذه وحده. طريقه لعب ما نثبتناش كاع يديك. عطى انستركسيون لي زارير لاتيرو ما يطلعوش طلع خطره عيط نوري ولا زوج، وطلع خطره سيتي ان كونتر كان محرز وحده ملهيه. بن شيخ استسمحك لأن المخرج يشير لي بأن آذان العشاء قد حان. معك علي بن شيخ عن أسباب هذه الخسارة. تفضل واصل. كان على كل حال انني بديت ليكيب رونترونت اللي دخلت انا ما عجبتنيش. انت الى بافوي الميليو تيران كاع. احنا قلنا ادفيرسار عنده ميليو تيران قوي، هو دار لنا ميليو تيران اللي ما ننجموش يلعبوا اونسومبل، سي با بوسيبل. ايتون دوني كو لا لين داتاك تنغلقت ني ادروات ني اغوش ما نجمناش. وهما يديروا لنا بريسيون في الكام تاعنا، ما نجمناش نديفلوبيو، لان ما ينجمش يتفاهم زروقي مع بوداوي ومع مازا ولا يجي مازا لعب شغل فوا افونسونت. مازا فوا افونسونت
يولي يدافع، يجي حتى الديزيم تاعنا يدافع، الانرجي كاع اللي عنده تروح في هذاك الدفاع هذاك. ومن بعد كي يلحق الفوق وين عنده القوه هذيك تروح. سي با بوسيبل، لازم هاد الدور يديروه هاد الزوج هادو هما اللي يديروه، فهمني. ولهذا كانوا غلطات من عند المدرب. انا نظن ونشارك واش قال عوديه امين، شاركوا وتكلمنا عليها شحال من خطره وحنا نقولوا فيها ما نجموش نلعبوا بلي ميم جوار اليوم اون كوب دي موند، باسكو كوب دي موند نيفو زيد يطلع كبير، ما نجموش. كاين سيرتان جوار يا خويا يفو لو دير، كاين دي جوار سي خلاص ما ينجموش يكونوا تيتولار اليوم. بافوال كاع اللي يلعب شغل الارتيست ما يدخلون بعد فير لافان، صحيح يلعب مليح بالون كل شيء. هذا الكوتي تاع لونترينور. من في اليوم اون دوا فيليسيتي سيت ايكيب، لان ملي بدا تورنوا هدايا طلعوا شويه لو نيفو، داروا اناليا اون بون كوب دافريك، باسكو صافي دي زاني وحنا مبحرين وراقدين. اليوم لحقنا الكارت فينال، جو كروا اليوم لو نيفو تاعنا يحبس هنا في الكارت فينال، لان يفو ريكونيت يفو ات سبورتيف. لعبنا مع ادفيرسير ميليو تيران تاعهم طاير، لا لين داتاك تاعهم طايره، تري بون اورغانيزاسيون جو. لونترينور تاعهم باش ما تنساوش وربما الناس ما تعرفش، كان غير كيما يونتريني في الامسيو، صحيح. ودار لهم في الكونترا بالعكس قالوا لي كاش ايكيب ناسيونال نروح. مدرب كرة القدم في المستوى. هذه وحده. دوكا نتكلموا على الاربيتراج سي ان اربيت تري فيسيو، مبعوث تيليغي تزط. ها واش دير في الجزائر، قال ها واش دير، واش يدير؟ كسر لهم اللعب، نرفيهم، قلقهم غير عموان هكذا حاجه، يا كارطون يا فوت. مت بلوس دو 7 كارطون، بلوس دو 7 كارطون الجزائر. هما ما كاش كارطون، الله يعلم ما كاش كارطون كاع. واحد للحارس واقيلا ضيع الوقت طال واقيلا ما كاش لي كارطون. سون بارلي دو بينالتي كاع الناس تهضر عليه. بينالتي ما تروح لا الفار لا والو، لا هذا هو معزه ولا طارت. عطاوه ديزانستركسيون، الناس هادو اللي عطاو له ديزانستركسيون طبقهم كيما يلزم الحال. هلكنا سي ان اربيت تري فيسيو، كسر لنا المورال تاع لي جوار، خوف لي جوار، لانه ولاو يخافوا يروح كاش طاقل ولا كذا، ولاو يخافوا. هدمنا الاربيت اليوم، انا نقول لك هدمنا، ولو هما يميريتيو لا فيكتوار. باش الناس اللي تشوفنا ما تقولش لازم يكونوا رياضيين. ما تقولش انا نحصلوا في الاربيت، نو نهضروا كوتي سبورتيف. نيجيريا ميريتي بلانمون لا فيكتوار، ولكن الاربيت اليوم ما سكرنا. انا نقول سي اون هونت لا كاف، سي اون هونت لو فوتبول افريكان، سي اون هونت اللي فيديراسيون افريكان اللي ما يتحركوش ولاو يمشيو بالتيليكوموند. الناس ولات تمد اوامر باينه، ان كوب دافريك ديريجي. اي لا سي ني بلو دو فوتبول، سي ني بلو دو فوتبول، خلاص سي تيرميني. دوكا البارح كنا في ليميسيون قالوا لي اسكو تي بور كي يجيبوا من الكارو 2000 ودا يجيبوا دي زاربيت اوروبيان. كي قلت لهم رضوان قال لي واش يقولوا دوك لي زافريكان، يا بلو دو كاف، يا بلو دو كاف، سي تيرميني، سي اون هونت. هنا طيحوا بالاربيتراج افريكا، وراو بلي لي زاربيت يمشيو كيما يقولوا لهم. دونك يا بلو دو كاف، يا بلو دو كاف. انايا واش غايدني الناس اللي على تيت دو لا كاف، اون بيرسوناليتي، ما نقولش اون بيرسوناليتي، نقول ان اوم دافير تري ريش. مي دو كيل دينيتي، افيك كيل دينيتي، كان مام تكسب مال قارون ولا ويتقابلك لي اون فاس انسان متواضع، بصح هذا عنده دينيتي، عنده شخصيه، عنده شرف، ما يقبلش كون تي ان باترون دون كاف كيما هاديه اللي حاكمه لو فوتبول افريكان. سي اون هونت بور لوي كا بريزيدون دو لا كاف، سي اون هونت بور لا كوميسيون داربيتراج اللي راه يدير في هاد لي زاربيت، وراهم يمشيو فيهم الناس بالتيليكوموند. يا العام اللي فات ولا العام اللي فات ولا شفيت كنت تجبدوا لي فيديو، قلت لكم بلي لا كوب دافريك امبوسيبل نديوها حنا. نعم قلتها لكم امبوسيبل. قلتوا لي علاش؟ قلت لكم امبوسيبل لا كوب دافريك
95% ديريجي راهي رايحه لطريق وحده تحبس لتما. ابارتير دو مومون اللي ولا الفوتبول يديريجاو لي زاربيت يديروهم في الجيب يا بلو دو فوتبول. اسمح لي يا بلو دو كاف اون ريسبكت بلو لا كاف هذه. انا لياج لا ريسبكت بلو سي اون هونت فوتبول افريكان هذا. ميدو، محلل قنوات ليكيب الفرنسية الصحفي غريغوري شنايدر قال ما سيكون جيدا هو أن نكسب بعض الوقت ونعطي الكأس مباشرة إلى البلد المنظم وأن نتوقف عن اعتبار أنفسنا متفرجين أغبياء. يعني انتقادات كبيرة لحكام هذه الدورة، خاصة فيما يتعلق بمساعدة البلد المنظم في تجاوز منافسيه. وقال يجب أن نتوقف عن إهانة كرة القدم وعن إهانة اللاعبين لأنهم في النهاية الضحايا الأوائل لما يحدث. وقال ما رأيته في مباراة المغرب والكاميرون لا يصدق إطلاقا ولا يمكن تقبله في مباراة بهذا المستوى. في كل مرة تحتسب فيها ركلة جزاء لصالح الكاميرون نجد أن الخصم على بعد متر واحد فقط ليمنع اللاعب السريع دون أي تدخل حازم من الحكم. وقال بأن الحكم ترك المباراة تخرج عن السيطرة بشكل واضح. وقال كانت هناك ركلة جزاء واضحة للمنتخب الكاميروني لا تحتمل أي جدل وكل شيء ظهر بجلاء أمام الجميع. وقال انظروا إلى تصرفات الحكم فهو متضايق ويشعر بأن هناك شيء غير طبيعي يحدث. هذا في نهاية المباراة. ميدو، 4 حكام كان قد تم تسريب أسمائهم قبل المباريات الربع نهائية ثم تغير ال4 حكام بين فينة وأخرى. ولأول مرة أنا متابع جيد لنهايات كأس أفريقيا، لأول مرة المباراة بقي عليها 24 ساعة وهوية الحكم غير معروفة، والكاف تراسل للحكام وتقول لهم ابقوا على أهبة الاستعداد وراقبوا إيميلاتكم لأننا سنراسلكم ليلا من أجل تعيينكم لتحكيم هذه المباريات. يعني عيب كبير ما حدث ليلة مباريات الدور الربع نهائي. وقال لك مالي قلت انا في الديبار سي كوب دافريك ديريجي ابخي اللي عنده ان تيتر ناض فيه الحشيش سي لو مومون بور شونجي لا كاليتي دو تيتر. انا جو بونس كو هاد لا كوب دافريك سيتي دال الديبار تراسي. يا اون ايكيب اللي عندها لي زافونتاج كاع ولي ميور زيكيب اللي يكونوا بوتيتر دي كيش يقولوا منافسين فو لي كاسي فو لي ستوبي فو فار دي مانيير سوف سي على الافريكان. Sauf le football africain ne se développera jamais. Jamais, jamais. Parce qu'il y a des gens, c'est des vendus. Au niveau de l'institution, il y a la Confédération africaine du football. La Confédération africaine du football, c'est le terminus des fédérations dans le monde entier. Ce qui se passe au niveau de la CAF ne se passe dans aucune fédération continentale dans le monde entier. نو باش يلحق الميساج ديريكت. المهم ما يحدث في الاتحاد الافريقي لكرة القدم لا يمكن ان يحدث في اي اتحاد قاري في العالم. احنا ما ناش نتحدث عن التحكيم كشماعه، لكن ما حدث امس وما حدث في الدور الثمن النهائي وما يحدث اليوم وما سيحدث ايضا في الدور النصف النهائي وما سيحدث في الدور النهائي سي تراسي دال ديبار. هذا ما غلطش سكيلا ديوي. انا قلت امس ايضا كاس افريقيا مضروب في مصداقيتها منذ بدايتها. ميدو ركله جزاء امام جزر القمر خلينا من هذه من 2015 وغينيا الاستوائيه ضد تونس. نتحدث عن هذه الدوره. المغرب تملك منتخب محترم، هل هي بحاجه الى مساعده الحكام؟ لماذا تلطخ تأهلها بالحديث دائما عن مساعدة الحكام؟ Les investissements اللي نداروا au nom de la CAF, les crédits bancaires اللي نداروا au nom de la CAF pour la construction des stades, pour d'autres choses. Il faut qu'il y ait une rentabilité en face. Impossible la coupe هذه تخرج من بلاصة واحدة. Ça sera ما باليش pour ne pas dire la fin du monde, mais مستحيل الكأس هذه تخرج من مكان واحد. لذلك أعتقد بأن مباريات النصف النهائي والنهائي هي فقط شكلية في انتظار ما سيحدث، لأنه ما سيحدث هو ما حدث في الثمن والربع وسيحدث في النصف والنهائي. محمد، أنا كل ما جرى في هذه الدورة سواء التحكيم أو التنظيم أنا في درج المهملات وفي سلة التهميش. نعم. لا أريد الكلام عن أشياء مماثلة. أنا جو بريفير أسير دون لو تكنيك إكس كي كونسيرن المنتخب الوطني ديالي. أبري لاكاف مختطف. علي تفضل والاخ ميدو تفضل. تكلمنا في امور مماثله منذ 2 و3 سنوات 4 سنوات. التنظيم كاس افريقيا من 2 إلى 4 سنوات
هذا قمع في حق الإفريقيين وفي حق الدول الإفريقية وفي حق الرياضة الإفريقية. ولكن لو استسمحك نقدر نخرج أنا ورقة تاع سلة المهملات ونقول لك باللي أنا جو بريفير سورتير، أنا أريد أن أخرج ضد نيجيريا بهذه الطريقة، لأن نيجيريا لعب كرة قدم عصرية حديثة هجينة متغيرة في اتجاه واحد هو اتجاه المرمى. وشنو هو أسرع طريق إلى المرمى؟ العمق. اليوم فريق نيجيري بيتكوفيتش بكل احترام قام بهفوات قاتلة. أنا بالنسبة لي كتقني قام بهفوات ثقيلة. أنت لا تستطيع اللاعب بالزروقي الذي ربما شفعت فيه تمريرة حاسمة في مباراة أمس وليس ما عندوش دقائق كثيرة في رجله أن يلعب ربع النهائي ضد منتخب نيجيري الذي أنا بالنسبة لي هو راح يفوز بكأس إفريقيا. ما شاهدته في مباراة اليوم. ضف إلى ذلك صحيح أنه قوة بدنية غير طبيعية لهذا المنتخب، صحيح أنه يضغط عليك في المنطقة تاعك، ولكن عندك مشكل تنظيم. أنت ما عرفش كيفاش تخرج بالكرة. علي يتكلم في شيء مهم جدا، قال لك ما يقدروش يلعبوا مع بعض سواء زروقي بوداوي أو مازا. انت ضغط عليك المنافس طيلة أطوار اللقاء وما لقيتش الحل. تكلمنا في الكواليس قلنا أنه يجب القيام بالتغيير في 45 دقيقة الأولى. لم يقم بالتغيير في 45 دقيقة الأولى. استقبلنا هدف وقلنا لازم يغير الآن، زدنا استقبلنا هدف ثاني، وانا بالنسبه لي كنا قادرين نستقبلوا الثالث ورابع وخامس في مباراه اليوم. هنا انت ضابط الايقاع تاعك اللي يلعب رقم 6، انت حطيته جنب الدفاع لكي تخرج بالكره، وعندك لوكا زيدان يعرف يلعب برجليه. لم تستطع الخروج بالكره وشفناها كامل بين عين المجرده والعين الغير مجرده، الا الناخب الوطني في مباراه اليوم لم يرى هذه الاشياء. فلهذا في مباريات مماثله الاخ محمد ما عندكش وقت كثير، 20 دقيقة 30 دقيقة ما تدخلش في المباراة، يجب أن تغير. قاسي سعيد، هل لعبنا اليوم أمام أقوى منتخب في هذه الدورة؟ واحد من أقوى المنتخبات طبعا هذه معروفة، لكن هل هو أقوى منتخب في هذه الدورة؟ إلى حد الآن وشفت بعيني نعم أقوى منتخب. أقوى منتخب هو منتخب نيجيريا. نعم. ولكن ما يشفعش فيه هذا. مهما كانت عنده القوة ديالو ما راح تشفع فيه محمد. ألا تعتقد بأننا اليوم كنا قادرين أن نقدم أفضل؟ قاسي سعيد صحيح الحكم حرمنا من ركلة جزاء، وكان كان هناك خبث تحكيمي كبير في إدارته للمباراة، لكن حتى نحن لم نكن في أعلى مستوى، لم نقدم تلك المباراة الكبيرة التي تشفع لنا بالمرور إلى الدور نصف نهائي. شوف محمد، خلاص الحكم تكلمنا عليه. نعم تكلمنا عليه. اليوم الناس كثير يقول لك ما نغيرش الفريق اللي ربح من قبل. نعم. المدرب الذكي عارف راح يلعب ضد شكون؟ ضد نيجيريا. يقدر يغير حتى المنتخب الفريق تاعك لو فاز في المقابله الاخيره، ولكن تقدر تغير. نعم. اليوم تكلم امين قال لك حبينا نخرجوا بالكره وما قدرناش نخرجوا بالكره. علاش ما قدرناش؟ لان اللاعبين تاع نيجيريا كانوا دايرين علينا ضغط في المنطقه ديالنا. هنايا اي مدرب ولا اي لاعب واش يدير كي ما يجمش يخرج، يحوس على الكره الطويله. لكن اسمح لي قاسي سعيد، اسمح لي حتى نتناقشوا شويه في هذا الموضوع لانه مهم جدا ما قاله امين، خاصه من الناحيه البدنيه. نيجيريا استفادت من يوم راحه. لعبت يوم قبلنا صح او لا؟ نيجيريا لعبت مباراة سهلة جدا أمام موزمبيق وفازت 4-0 في الدور ثم النهائي. أنت لعبت 120 دقيقة أمام منتخب الكونغو الديمقراطية اللي كان هزم نيجيريا وتأهل إلى ملحق نهائيات كأس العالم. إذن علاش قلت لك كاين عدة مسببات. احنا الطريق تاعنا كان واعر، كان صعب، كان شاق، الحظ لم يخدمنا أثناء عملية القرعة. اليوم اضطررنا للعب مباراة بدنية أخرى قوية بعد 3 أيام فقط من مواجهتنا للكونغو الديمقراطية واستنزاف طاقتنا 120 دقيقة كاملة، في حين أن نيجيريا كان مرتاح قبلنا ب 24 ساعة ولعب مباراة سهلة 4-0 أمام منتخب موزمبيق. هذه القرعة محمد دارت هكذا، ولكن لما يكونوا النتائج الإيجابية اللاعبين لما تكون نتائج إيجابية العيا هذاك ينقص كثير ما تحسلوش. ما خليتنيش نكمل برك قلت لك على لما كانوا يضغطوا علينا في المنطقة ديالنا. نعم. المفروض هنايا تحوس على الكرات في العمق في اتجاه الهجوم، ولكن اللي ملتمد ما كاش، ما عندكش راس حربه. كان عندك عموره؟ لا عموره هذه الدوره هذه كان خارج النطاق. انا نقول لك صراحه ليس عموره فقط اللي كان خارج، ليس عموره فقط، محرز كان خارج الميدان. انا نقول لك صراحه اليوم بيتكوفيتش ما عرفش كيفاش يتعامل مع تشكيله الفريق ديالو. هذا ما كان هذه. وزيد ما ننساش كانيت
عندنا 3 لاعبين اللي هما اساسيين خارج النطاق، اللي هو بالناصر حجام بن ناصر وشرقي. نعم صحيح. لاعبين كيما هذوما خارجين في هذه المقابلات هذوما عندهم وزن ثقيل. نعم. حتى شوف محمد، كنا نتكلموا انا وياك نعم. كنا جايين مع بعض المقر العمل، تكلمنا عن توقعاتنا للطريقه التي سيلعب بها بيتكوفيتش. انا صراحه كنت متوقع جدا انه سيلجا الى خطه 3-5-2. لماذا؟ لانه اوسيمان تقريبا كل الكرات العاليه ياخذها. من الجيد ان تقحم بالعيد، المعروف انه جيد جدا في الكرات العاليه، هذا اولا. ثانيا، من المستبعد جدا او من الغباء، خلينا نقول من المستبعد باش ما نستعملوش كلمات اخرى، انه تلعب امام خط هجوم مكون من ادامز واوسيمان ولقمان على الجانب، وتارة ينزل العمق يلعب كصانع العاب، تلعب بمدافعين فقط، وتلعب بأيت نوري على الجهه اليسرى، بالغالي على الجهه اليمنى. بالغالي يقدم مستوى مليح. أيت نوري نعرفوا انه دفاعيا ضعيف، ولو انه اليوم دفاعيا كان حاضر شويه، في الهجوم كان يفقد الكثير من الكرات، كان يكلفنا هجمات معاكسه. ثانيا، باش ما نظلموش زروقي محمد، زروقي ليس الخطأ الوحيد في التشكيله. زروقي لا يلعب في مباراة اليوم. من المستحيل أن تضع لاعب ببروفايل زروقي أمام وسط دفاع قوي جدا بدنيا، هو الأقوى بدنيا في هذه الدورة. يلعب عبد الله الذي قدم أداء مرموقا، أداء راقيا في كل الدقائق التي لعبها. محرز محمد، المدرب كان عليه أن يستخلص دروس من مباراة الكونغو، حين يرتفع النسق الكروي بدنيا محرز لا يستطيع أن يلعب أساسيا. مستحيل محمد، أنا أقولها منذ مدة. نعم. وأنا لازلت عند كلامي. كان من الواجب أن يلعب لاعبون آخرون أكثر جاهزية بدنية وأكثر قدرة على العطاء البدني في المباراة، اللي كانت حسب رأيي الجانب البدني هو الذي حسم اللقاء، إضافة إلى الأخطاء التي ارتكبناها انطلاقا من التكتيك. نعم، اخترنا تكتيك خاطئ، هذا رأيي المتواضع. ممكن أنا مخطئ، ولكن يبقى مجرد رأيي. صحيح أنه بعد الخسارة تقدر تقول ما أردت، ولكن احنا نتكلم فقط كإعلاميين كتقنيين، نعطوا رأينا وفقط. ارتكبنا بعض الأخطاء، دفعنا الثمن غاليا. وقلت لك العامل البدني كان حاسما وفاصلا، لأنه المنتخب كما قال أمين أنا نشاطره 120 دقيقة أمام الكونغو كلفتنا غاليا من الناحية البدنية. اليوم ظهرنا بعيدين جدا منذ أول دقيقة، كنا بعيدين جدا في المستوى البدني أمام المنتخب النيجيري، كان قويا جدا. اسمحوا لي، ما دام أنكم متفقون بأننا كنا اليوم بعاد بدنيا، ما زال ميدو، ما زال ما تكلمتش، عارف، ما زال ما أعطيتش رأيك، لكن نشوف جماعة متفقة بأنه اليوم كنا بعاد بدنيا. الآن سهل جدا أمين مثل ما قلت أنه نأتي بعد المباراة ونقول لو كان لعبنا ب3-5-2 نكونوا أفضل، لو كان لعب عبد الله مكان زروقي نكونوا أفضل، لو كان دخل بونجاح في كقلب هجوم ومشى عمورة على الرواق الأيسر نكونوا أفضل. لكن كل هذه تبقى مجرد تكهنات وماشيه وفي في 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 علم الغيب. لا نعلم ان كان دخل بونجاح. اسمح لي بن شيخ نعطيك الكلمه، انا نوضح الفكره فقط بن شيخ، لانه سهل بعد الخساره الانتقاد، لكن هذه الانتقادات ما كانتش بعد مباراة الكونغو. رغم انتقاد محمد، هذا تحليل. معليش باش ما نروحوش للباب الانتقاد. هذا رؤية بن شابير وفقط محمد، تلزم بن شابير ولا تلزم اي احد. ماشي مشكل امين، ما رانيش ننتقد، راني نحلل محمد. امين، انت حللت وقلت اني الوم المدرب لانه لم يفعل كذا، ولو فعل كذا لكان كذا. كلها تبقى في باب لو كان بنجاح، لو لم يدخل زروقي، لو دخل فلان، لو دخل علان. أنا حبيت نختصر الموضوع ونقول بأننا ما دام كنا ضعاف بدنيا وماشيين في المستوى بدنيا، يعني لو لعبنا بأي خطة أمام هذا المنافس القوي اليوم النتيجة ستكون حتمية، ستكون نفسها. هل تعتقد بأنه بمجرد إدخال عبد الله مكان زروقي كنت اليوم ستفوز على نيجيريا بهذا المستوى؟ ماشي بمجرد عبد الله وزروقي. على هذا أنا أقول لك أمين، خليني نكمل على الأقل اليوم 3 تغييرات كانت يجب أن تكون في التشكيلة. أنت تحدثت أمين، خليني نقول رأيي ورانا نتناقشوا. الآن خسرنا وأقصينا، ماذا بينا نستخلصوا الدروس ويكون النقاش بناء ونستفيد جميعا. أنا في رأيي ماشي لو كان دخل اليوم بنجاح كقلب هجوم تحول عمورة الجهة اليسرى راح نفوزوا على نيجيريا. عمورة ما يلعبش أصلا. خلاص وصل، لا تحدث أمين. تفضل ميدو، تفضل. أعتقد بأنه قطعني 17 مرة. نعم.
تحدث مثل ما يشاء، ولما جيت نتحدث قاطعني 17 مرة. تفضل ميدو. خلاص. لما نعودوا للمباراة الكروية نعتقد بأنه لونطام دو ماتش ديالنا ما كانتش في المستوى. نعم. صراحة ماشي كما كنا نستنى. تحدث على لي سورتي دو بال ولو غول تاع الزروقي اللي كان ناقص كثير في الخروج بالكره، ما قدرش يصمد بدنيا امام لاعبي منتخب نيجيريا في الضغط العالي. ولما ترجع البلوك ديالك شويه اللور وتحوس انت اللي يندار ضدك اللعب وتقعد تسنى. مي تو فو مو اون ستاسيون القدام اللي تلعب عليها لي بال، لما باسكو انت لما تريكيبيري الكره راك مضغوط، لازم لك على الاقل محطه تلعب عليها. و جو بونس كو لو شوا تاع مورا اوطون كافون سونتر ولا لو شوا دو مازا اوطون كافون سونتر كان غالط، فوا فون سونتر كان غالط شويه. لانه علاش؟ لما كنا نسترجعوا يلعبوا كره طويله تمتم يعاودوا يوليو لنا. سي بور سا كو ظهرنا ايبويزي فيزيكمون، ما قدرناش لاننا ما عطاوناش الوقت اننا نتنفسوا بالكره. الشوط الاول ما كانوش عندنا دي بوسيسيون لونغ طوال، يعني نمسكوا الكره ونحاولوا نلعبوا نريكيبيريو افيك لا بال. نو هادشي ما شفناش ايضا في نعم. الشوط الاول. وزيد لو ديبي دو لا دوزيام ميطون 4 مينوت تي برون البروميي بيت على غلطه، راحت الكره جات توزيعه. لماذا؟ في خطا مشترك بين المدافعين لا والحارس. لماذا ميدو؟ هل تعتقد بانه بيتكوفيتش ما شافش الضعف في الشوط الاول؟ لانك بدنيا كنت منهار. اللاعبين لما الاقدام لما الاقدام ما تقدرش نعم بن شيخ ساعود اليك بعد قليل، لكن